On a reçu pendant la garde du 6 juin une femme enceinte de triplé. Elle était à terme. Donc, elle était en hypotension avec des signes de pré-rupture. Mais malheureusement, pendant la garde, on n'a pas pu la transférer. Donc, le chirurgien de garde, يعطيه الصحة, docteur Douba, il a pu faire la césarienne en urgence. Il a fait l'extraction de trois bébés. Ils étaient vivants. Ils sont bien, الحمد لله. Leur maman, elle va bien. C'était deux garçons et une fille. نحمد ربي سبحانه على هذا النعمة اللي عطاها لي، ثلاثة ذراري، الحمد لله اللي سلكت لي الزوجة تاعي. نشكر الطاقم الطبي اللي وعلى رأسهم الدكتور دوبا اللي انقذ لي الزوجة تاعي من حاله حرجه. يعني نتمنى من السلطات تعاونني وتنظر الحالة تاعي، ان شاء الله تعطي لي سكنه، لخاطر الظروف اللي نعيش فيها ظروف يعني قاسية شويه، ويتكفلوا لي بالاولاد تاعي، خاطش الله يبارك ثلاثه، وانا انسان مانيش خدام، خدام بال journée، عندي 4 شهور ما خدمتش، جائحة كورونا هذه.